مايكل. وعليكم السلام. من خونا؟ تيزي مراة. تيزي مراة منا من سطيف. صح، واش راك مدخل؟ الطو. الطو واش من série؟ 2012. 2012، واش ماشي؟ ماشية 264,000. La tôle؟ ما فيها والو، frein برك. frein برك. واش راهم مسومينك؟ عطاو لي 112. 112. 112. est-ce que سوقها الاول؟ هذا هو ال deuxième. السوق اللي فات قدا خرجتها؟ 14، ماشي انا، بوقاعه. قدا عنده السوق السمانه اللي فاتت؟ السمانه اللي فاتت من بوقاعه 114، واليوم فيها راهي 112. 112، سما ثم برك. سومة البيع وراه؟ بعيدة شويه، واحد 17 ولا 18. ايش بعيدة، سما ثم برك. ثم برك. 17 18. 17 18. واش راك يبان لك السوق اليوم؟ لا باس والله، الحمد لله. مليح. الله ما شاء الله. كاين اللي يبيع؟ كاين. كاين البيع، كاين كلشي. الناس تبيع راضيه؟ لا، تبيع راضيه، الحمد لله، الله ما شاء الله. خويا ربي يجيبك السوق. الله يسترك، بارك الله فيكم الله.